وبركاته. بون كيما كتعرفوا حنا يعني اون تران اننا باش نكملوا البارتي ديال لي غليسيد، وكان يعني خدامين باش اننا نحاولوا نصاوبوا الماكسيموم ديال لي فيديو في هذه البارتي ديال لي غليسيد، ونساليو هذه البارتي هذه باش كلشي يستافد من هذه البارتي ديال لي غليسيد. بون في هذه البارتي هذه غادي نبداو جزء جديد في لي غليسيد، وهنا كيتعلق الامر ب لا رياكسيون d'addition et de substitution، بمعنى اننا كنديروا لاديسيون ديال شي موليكول لواحد السكر. داكوغ، في هذه الحاله هذه غادي نهضروا على لاديسيون ديال 3 شوز، à la fois oxygène, à la fois azote et à la fois le soufre. كما كتشوفوا معي، soit pour l'oxygène, soit pour le soufre, soit pour l'azote, ce sont des molécules non glucidiques واللي تنسميوهم بالبحرة اش؟ كنسميوهم دي موليكول نون glucidiques ولا كيتسموا اغليكون. يعني ان الاكسجين او بيان soufre او بيان azote يتسموا sont des aglycones. بون هنا في هاد البارتي هادي غادي نشوفوا كيفاش كتاثر هاد لاديسيون ديال هاد لي سبستانس على هاد لي سكر. يعني هنا غيولي عندنا سبستانس غليسيديك ليي مع سبستانس اللي هي نون غليسيديك. اول حاجه غادي نناقشوها، اول يعني ايتاب غادي نناقشوها في هاد لاديسيون ديال دي سبستيسيون، هو لوكس لا موليكول اغليكون اللي هضرنا عليها هي سبستانس نون غليسيديك est un OH radical. Ça va? يعني اننا غيكون عندنا واحد لانتيراكسيون ديال الاكسجين اللي مع واحد الراديكال OH يمي اسيتاليك مع واحد لو راديكال. داكوغ، هنا غادي ناخذ مثال، وهنا غادي تفورم لنا اون فوا غادي نديرو لانتيراكسيون ديال واحد السكر، مثلا درنا غليكوز. داكوغ، خدينا مثال ديال السكر هو الغليكوز. كتعرفوا بان لا فورم سيكليك ديال الغليكوز اللي هي بحال هكا باغ اكزومبل OH، عندي OH OH، هنا عندي CH2OH. بون هنا خصني نزيد شي رياكتيف ولا شي سبستانس باش اللي هي نون غليسيديك اللي غدير لانتيراكسيون مع هاد السكر. هنا غادي نضيفو الميثانول. داكوغ، شنو هو الميثانول؟ هو CH3OH. هذا هو كيتسمى سي لو ميثانول. داكوغ، هذا الميثانول كتشوف اول بمعنى الكول هي OH، والميثانول يعني ميثيل، يعني هي ميثيل. ميثيل مع OH يعني الكول كيتسمى لنا سي لو ميثانول. عندنا دو سونس H plus H2O etc. يعني هنا لا رياكسيون كتكون irréversible. داكوغ، يعني في دو سونس. بون منين غادي دار لي هاد الرياكسيون هادي شنو غادي يوقع؟ لاحظوا معايا هنا هاد لانتيراكسيون ما بين هاد الجوج ديال لي موليكول شنو غادي يوقع؟ هاد OH ديال الميثانول غادي تغياجا مع هاد الH ديال OH إيمي اسيتاليك ديال السكر، وغادي تأدي لاش ليبيراسيون ديال H2O، لحقاش OH بلس H كتعطينا H2O. يعني هنايا عندنا واحد ديزيدغاتاسيون، سيتادير ليليميناسيون ديال H2O. شنو غادي يبقى لي؟ شنو غنحصل في البرودوي ديالي؟ في البرودوي غادي نحصل فوالا لي السكر ديالي كيما هكا. عندي هنايا كربون 6 CH2OH، هنايا عندي OH OH، هنا عندي OH. في لو كربون نيميرو 1 غتبقى لينا أكسجين. داكوغ، فوالا هو الأكسجين اللي بقى لي. هاد الأش قلنا مشات وهاد OH هادي مشات. شنو بقى لنا هنايا؟ بقات لنا هادي CH3، يعني O ليي مع CH3. بون شنو كنشوف هنايا؟ كنلاحظ بلي هنا هاد CH3 الميثيل تا هو سبستانس نون غليسيديك، حتى هو
راه اغليكون. داكور؟ يعني هنايا كنشوف بان هنا تفورما لي واحد الايتيروزيد. شنو تنقصد بايتيروزيد؟ ايتيروزيد كما شفنا في الفيديو الاول ديال كلاسيفيكاسيون ديال لي غليسيد، راه كاين في الفيديو الاول في لاشين يوتيوب في سيونس 1. تما ملي كنا كنهضروا في كلاسيفيكاسيون ديال لي غاز، تما هضرنا على ايتيروزيد وقلنا بانها هي سبستانس غليسيديك lié مع سبستانس نون غليسيديك. تكون مثال ديال غليكوبروتيين وغليكوليبيد اكسيتيرا. يبقى عندي السكر ليي مع بروتيين غليكوبروتيين، السكر ليي مع ليبيد سون غليكوليبيد. في هذه الحاله عندي سكر، فوالا سكر ليي مع ميثيل ولكن par l'intermédiaire ديال l'oxygène. داكور؟ هنا هادشي اللي سميناها او hétéroside. D'accord? Bon, هنا bien évidemment عندي دي glucose. هنا شنو ولا اللي سمايا؟ عندي سي لو بيتا. بيتا علاش؟ حقاش او ديبار كاس او اتش ايمي اسيتاليك راها اون باراليل في نفس البلان مع الكربون نيميرو 6. يعني عندنا بيتا. هاد البيتا عندي ميثيل. داكور؟ يعني عندي بيتا ميثيل اش ميثيل دا او هذا سي لو غليكوز لا فورم بيران. داكور؟ يعني هنا بما انه غليكوز يعني غليكو، فورم بيران يعني بي غا نو وكنحبس. واش ندير بيرانوز ولا ندير بيرانوزيد؟ هنا في غتخدم النوسيون ديال السكر ريديكتور اولا ماشي ريديكتور. هنا خاصك تكون فهمتي الفيديو اللي داز ديال لاكسيون ديال ليكوردوفيلين، تما شرحت فوقاش كتكون كيكون السكر ريديكتور وفوقاش لا. وقلت لكم كنشوفوا الاو اش ايمي اسيتاليك واش هي ليبر اولا اونجاجي فواحد الليزون ولا بلوكي. داكور؟ ملي تنجي لهاد لوكا هادي شنو تنشوف؟ تنجرب بلي هاد هنا هاد او اش ايمي اسيتاليك راه ماشي ليبر، راه ليا مع الميثيل. يعني الا كانت او اش ايمي اسيتاليك بلوكي، هنا كنساليو الموليكول ديالنا باش اوزيد بيرانوزيد. داكور؟ يعني هنا بيتا، قلنا علاش بيتا لحقاش او اش او ديبار بقات كانت اون باراليل مع الكربون 6. وهنا كنقولوا بان هنا لي سيغ كتغاردي كتحافظ على البوفوار روتاتوار ديالها، يعني على لانومير ديالها الاصلي. كانت هنا بيتا غتبقى تما بيتا. داكور؟ بون هنا والموليكول هنا بون هنا قلنا كتغاردي لا ميتا روتاسيون ديالها، يعني انها كانت بيتا غتبقى بيتا ما عندهاش ميتا روتاسيون، غتبقى تما يعني بنفس لانومير اللي كانت. بون ميثيل فوالا ميثيل اوكسيجين غليكو حقاش غليكوز فورم بيران اوزيد وشرحنا علاش هي اوزيد. دابا هذا الشيء غير بالنسبه للاو ايتيروزيد. غنشرحوا البارتي واحده اخرى اللي هي ديال اس ايتيروزيد و ان ايتيروزيد. بون دابا غادي نشوفوا الدوزيام كا اللي هو lorsque la molécule agricole c'est un SR بمعنى soufre لا صافي واحد راديكال. لو تيب ديتيروزيد في هذه الحاله غادي يكون هو اس ايتيروزيد. بون كيفاش غادي نخدموا هاد لو كا هذا؟ مثلا غادي ناخذوا دائما واحد السكر اللي هو مثلا غليكوز. داكور؟ عنده مثلا او اتش ايمي اسيتاليك اللي هي ليبر. داكور؟ هنا عندنا او اتش CH2 OH. C'est bien sûr, c'est le bêta des glycopyranose. شنو درنا؟ بيرانوز. علاش درنا بيرانوز؟ لحقاش OH إيمي أسيتاليك إي ليبر. داكور؟ هادشي علاش درنا
glycopyranose hostile, d'accord. D'abord on a ناخذوا deuxième cas اللي هي ديال S hétéroside وقلنا بان هنا غادي يكون عندنا واحد لو راديكال lié مع SH. SH بمعنى واحد الفونكسيون اللي هي تيول، d'accord. هاد SH شنو غادي يبقى لنا لانتيراكسيون. هاد الحاله لانتيراكسيون ديالاش ملي تنقول انا SH لاحظ معايا SH شنو غادي يوقع؟ هاد H ديال السفر غادي تمشي وغادي لنا واحد لانتيراكسيون مع هاد OH إيمي أسيتاليك. شنو غادي يبقى؟ هنا غادي نحصلو على موليكول ديالنا بحال هكا، داكور. بون هنا شنو غيولي عندنا؟ مشات OH ومشات الH ديال السفر ولات عندنا فقط السفر فوالا اس ليي مع لو راديكال. وهنا غادي يقول لي عندنا قلنا دائما لو سكر garde son anomère صافي. هنا غيحافظ على النومير ديالو، كانت هنا بيتا غيتبقى لنا هنايا سي لو بيتا. دي غليكوز سي لو دي غليكو بي غا. هنا غادي نشوفو واش بيرانوز او لا بيرانوزيد، داكور. غنشوفو عاوتاني هنايا تبان لنا هنايا بان راه او اش ايمي اسيدك مبلوكيه، يعني بيرانوزيد، داكور. هنا فوالا نسينا، هنا خصنا نديرو داك لو سوفر لحقاش عندنا هنايا لو سوفر، يعني يولي بيتا اس دي غليكو بيرانوزيد. وواحد القضيه واحده اخرى هو ان في الهيتيروزيد لو بوفوار روتاتوار كيتبلوكا، يعني الا الميتا روتاسيون تبلوكات حتى البوفوار روتاتوار غيولي بلوكي. هادشي علاش تنقولو بانه كيغاردي سون انومال. كانت هنا بيتا راه بقات لنا تما بيتا. دابا غادي نشوفو التخوازيام كا ديال ان هيتيروزيد. فوالا التروازيام كا اللي هضرنا عليها هي منين تيكون عندنا هاد الاغليكون اللي هو فونكسيون امين، داكور. هنا فونكسيون امين يعني ان اش عندنا راديكال. في هاد الحاله كاين الهيتيروزيد اللي كيتفورما لنا كنسميوها سي لو ان هيتيروزيد. بون ناخدو توجور من ليكزامبل ديال الجليكوز اللي دائما تنخدموه تقريبا في لا بليبار ديال لي زيكزامبل. بون غندير واحد الرياكسيون وغادي نستخدمو فيها مثلا NH2 مع راديكال، داكور. يعني نستخدمو واحد الفونكسيون امين، داكور. نفس الحاجه هنايا هاد الاو اش ديال هاد السكر غتغير لنا مع واحد الاش هنايا باش تليبيرا لنا الموليكول ديال الاش دوزو، داكور. يعني ملي غادي تليبيرا تمشي لنا هاد الاو اش ديال هاد السكر واحد اش لحقاش شنو هي ان اش 2. ان اش 2 هي ان اش اش واحد اش ديال هاد الامين غادي يمشيو لنا وغيوقع لنا ليبيراسيون موان اش 2 او سيتادير لا ديزيدراتاسيون اليميناسيون ديال اش 2 او توجور. هنا شنو غادي يبقى لنا في الرياكسيون ديالنا؟ غادي يبقى لنا هاد السكر، داكور. او اش OH, OH, CH2, OH, et le carbone 1, غادي يولي عندنا NH اللي هي مع راديكال. هنا شنو عندنا؟ سي لو بيتا دي غليكو بيرانوز. هنا عندنا سي لو بيتا HN, d'accord, des glycopyranosides. Ozide لحقاش OH إيمي أسيتاليك أسيد كربون 1 غتبلوكات، داكور. بون هنا باش نشرحو لا نوسيون ديال ليتيروزيد واللي قلنا هي تيكون عندنا دو شاز
substance glycidique liée مع substance اللي هي non glycidique واللي هي اللي سميناها اغليكول. كما كتشوفوا في هذه الحاله السكر جلاكوز راه substance glycidique liée مع الازوت ولا امين راه substance non glycidique. Mais c'est quoi une substance glycidique liée à substance non glycidique? هنا تنهضروا على hétéroside. وهنا كنبقاو ديستانغي واش هو hétéroside يعني شكون اللي داير ليزون راديكال، واش اوكسيجين هنا كنهضروا على او هيتيروزيد، واش سوف اللي هو هنا كنهضروا على اس هيتيروزيد، واش ان هنا كنهضروا على ان هيتيروزيد. داكور. واللي خصكم تعرفوا جينيرالمون ان في هاد لي هيتيروزيد اللي شفنا بثلاثه قلناهم كيغارديو لا نومير ديالهم في الاول، يعني ان لا ميتابوتاسيون va être bloquée وكذلك il n'a pas de la pouvoir rotatoire spécifique. يعني pouvoir rotatoire spécifique ما تيوليش خدام بالنسبه لهاد les hétérosides. D'accord. C'est le vidéo et merci pour votre attention.